عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نحاولوا نجاوبوا على واحد 3 كيسيون في اطار لا بريباراسيون ديال لو كونكور ديال لاكسي او مينيستير دو لو دو ليكيبمون دو لا لوجيستيك، وزارة الجيش والنقل، بالنسبة لي تكنيسيان او لي زانجينيور. هذا جو بونس ان اكزامان ديال لي زانجينيور اللي صيفطوا لي واحد الاخوة. انا نحاول نجاوب عليه دابا facilement. Quelle est la différence entre la couche d'imprégnation et la couche d'accrochage? Des questions très faciles. La couche d'imprégnation est entre une couche non traitée et une couche traitée. Par exemple, entre le GMP et le revêtement superficiel, une couche d'imprégnation. Facile. La couche d'accrochage, il permet d'accrocher entre deux couches de même nature, généralement des couches traitées. Par exemple, le GBB et l'enrobé bitumineux. Grave bitumineuse pour couche de base et l'enrobé bitumineux. باش نلخصو الكوش d'imprégnation كتكون entre une couche non traitée et une couche traitée. والكوش d'accrochage كتكون entre deux couches traitées. دابا les matériaux utilisés. Les matériaux utilisés بالنسبة للكوش d'imprégnation كاين الكيت باك 01 والكيت باك 10-15. الكيت باك هو لو بيتين فلويديفيي، غير هو المشكل ديال هاد الكيت باك البيتين فلويديفيي 10-15 و 01 المشكل ديال خصوصا 01 هو انه بوليون بوغ لونفيرونمون و كوتو، كانت كتصاوبو غير لا سامير بوحدها. دابا حاليا مبقاش كيتستعمل بسبب هداكشي ديال ليتود دامباكت سيغ لونفيرونمون ايتترا. فحاليا كنستعملو بالنسبه للكوش دامبرينياسيون غالبيا كنستعملو سوا الكيت باك 10-15 بصفه قليله، سواء ليميسيون ا 55% دو بيتيم، ليميسيون ا 55% ديال البيتيم. وبالنسبه للكوش داكروشاج فكنستعملو فيها ليميسيون ا 55% دو بيتيم، ليميسيون ديال 55% ديال البيتيم. كاين اللي كيستعمل حتى ديال 65% مي دي كا غار، دونك دي كا لي تري غار. Quels sont les différents matériaux? Question 2. Quels sont les différents matériaux utilisés au niveau de la couche de fondation, la couche de base et la couche de roulement? Donc, بالنسبة للكوش de fondation سواء تكون une grave traitée، يعني واحد الجراف اللي مضافين ليه دي ليون، جينيرالمون دي ليون هيدروكربوني. لي ليون هيدروكربوني هما الزفت، ليون هيدروليك راه هما السيما ولا شو ايتترا. سواء كتكون بهاد الجراف تريتي، اكزومبل جي بي اف جراف بيتيمينوس بور كوش دو فونداسيون، اولا كتكون اون جي ان تي جراف نون تريتي، يعني التوفنا اللي كنجيبوها سواء من الجبل غوش ماسيف، سواء من الواد بالاستيغ. وعندنا جي ان اف 1 جي ان اف 2 جي ان اف 3. يعني في هاد لا كيستيون تحاول تقسم لهم، دير طابلو جراف تريتي جي بي اف، جراف نون تريتي جي ان اف 1 جي ان اف 2 جي ان اف 3. ندوزو الكوش دو باز حتى هي لا ميم شوز. كوش تريتي كاينه جي بي بي غراف بيتيمينوز بور كوش دو باز، و بور لي غراف نون تريتي كاين جي ان ا جي ان بي جي ان سي جي ان دي اي جي ان او. لا كوش دو غولمون. بالنسبه للكوش دو غولمون عندنا سواء لو روفيتمون سوبرفيسيال او لا كيتسمى لوندوي سوبرفيسيال، او لا لي زونغوبي بيتيمينو، او لا بارفوا حتى دي دال اون بيطون في لو كا ديال لي غادي. فاهمين على هادي تري فاسيل. سواء بروفيتمون سوبرفيسيال ولا كيتسمى ايضا لوندوي سوبرفيسيال، الطريق كتكون حرشه خصوصا في الطرق القرويه كتبان لنا الطريق حرشه. سواء بلونغوبي بيتيمينو كنسموه النيلو، الطريق تتكون ملسه وسط المدينه لوطورو الطريق الوطنيه، هذا كيتسمى لونغوبي بيتيمينو، كيتحط على شكل كوش كتحطو الفينيسور، اولا عن طريق دي دال اون بيطون باغ اكزومبل في لوكا ديال لي غادي. لي غادي كتلقاهم في جنب الودان، دوك اللي كيكونوش الودان اللي متيكونوش حاملين العام كامل، وطريق مهمشه نقولها بصراحه، طرق قرويه مهمشه لان في لوطوروط ما غاديش تلقاو راديي، كيديروا لك هذاك الدال اون بيطون. ساهل. كيسيون 3. Quels sont les différents types de revêtements superficiels؟ واخا نجاوب ساهل. دونك لي تيب دو ريفيتمون سوبرفيسيال عندي 4 ديال الانواع، وراه ديجا هضرت عليهم بواحد الفيديو اون ديتاي، نخلي لكم اسفل لا ديسكريبسيون باش تشوفوه. دونك عندي اول حاجه الار سي بي اولا كيتسمى الاو سي بي، لوندوي سوبرفيسيال بيكوش، الاكثر استعمالا في المغرب. شنو هو بي ملي كنشوفوا بي يعني جوج، كيكونوا فيه دو كوش دو ليون زائد كوش دو كوش دو غرافيت، سيتادير
كتكون الكوش الاولى ديال الليون، فوق منها الكرافيت الكبير، الكوش الثانيه ديال الليون وفوق منها الكرافيت الصغير. جينيرالمون الكرافيت اللي كيتستعمل سواء الكبير كيكون 10 14 او لا 6 10، وبالنسبه للصغير تيكون الا خدمنا بال 10 14 تنخدمو بالصغير بال 6 10، وإلا خدمنا في الكبير بال 6 10 تنخدمو في الصغير بال 4 6. هادشي راه درتو في لا فيديو هضرت عليه اون ديتاي. وكاين الروفيتمون سوبرفيسيال مونو كوش قليل الاستعمال، مونو كوش وحده كتكون كوش دو ليون زائد كوش دو غرافيت. نجيو الثالث هو المونو كوش دوبل غرافيوناج كوم لوغ نو لانديك كيما تتبين السميه ديالو، كوش دو ليون فوق منها دو كوش دو غرافيت. واخر واحد اللي هو لو ساندويش كوم لوغ نو لانديك ساندويش. دونك ساندويش شنو تيكون؟ كوش دو ليون كوش دو غرافيت كوش دو ليون. شنو هما لي بريكوسيون ا بروندر بور ريوسير سا تكنيك؟ وي باش تكون هاد لا تكنيك مزيانه شنو هما لي بريكوسيون اللي خاصنا ناخذو؟ وي اول حاجه خاص الجي ام بي ديالي تكون نقيه، سيبور الكوش دو باز تكون نقيه، ما يكونش فيها لي زيليمون فان. ملي تنقول نقيه لي زيليمون فان يكونوا قلال. اول حاجه دار ان بون امبرينياسيون، هذا هو الخطا. ملي تنقول لك دو كوش كيمشيو يحسبوا لي لامبرينياسيون كوش، لامبرينياسيون فرق الدور ديالها هو لا سيباراسيون ما بين الكوش دو باز وهذيك كوش دو غولمون. ما كتحسبش كوش في هذاك في هاد الانواع ديال الروفيتمون، هي فقط الدور ديالها سيباراسيون. بحال شي كوش دامبرينياسيون هي البيطون دو بروبروتي في الباتيمون باش نتفقوا. دونك خاص تكون عندي سيبور اللي تكون جي ام بي ما فيهاش لي زيليمون فان بزاف. خاص تكون عندي اون بون امبرينياسيون، وعلى الاقل نخلوها واحد 24 ساعه، تنقول على الاقل باش يشربها مزيان ديك الكوش ديال الجي ام بي. داكوغ. دونك الثالثه هو انه ندير ان دوزاج، نديتيرميني لو دوزاج، ما يكونش عندي ان سو دوزاج ولا ان سور دوزاج. سو دوزاج الكرافيت ما غاديش يلقى فين يشد وغادي يبدا يطلع ليا الفوق ياك. اذا كان سور دوزاج اذا زاد الشيء عن حده انقلب الى ضده، غادي يبدا يتكبب ليا هذاك سميتو هاد الروفيتمون، غادي يولي كثير على هذاك الكرافيون. وخاصني يكون عندي الدوزاج ديال الكرافيون بيان كالكولي. كيفاش تنكالكوليوه في الشونتي؟ تنديرو البتي ديامتر زائد لو غرون ديامتر سور 2 تيعطينا شحال من لتر في المتر كاري. داكوغ. دونك بتي ديامتر مثلا 10 14 10 بلس 14 سور 2 هي 24 سور 2 كتعطينا 12 لتر بار متر كاري. يعني كل متر كاري ديال الطريق غادي نحتاج فيه 12 لتر ديال الكرافيت 10 14. السؤال 4 قالوا لك لي زامباكت ديال لا روت سور لونفيرونمون. وي نورمالمون عندنا واحد القانون اللي هو القانون 1203 المتعلق بدراسة التأثيرات حول البيئة اللي كيتسمى لوا 1203. اذا من بين الاثار ديال الطريق هو انها كتاثر على لا فون اي لا فلور ديال لا ريجيون ترافيرسي بار لا روت. من تنقولوا لا فون اي لا فلور يعني الحيوانات والنباتات الموجودة في المنطقة، الكائنات الحية والجماد المتواجد في تلك المنطقة تقضي عليه تتأثر عليه. حاجة أخرى الفلوكا ديال لي زوطوروت كتدمر لاكتيفيتي ايكونوميك ديال لي بتي فيل اولا لي فيلاج، كتدمرهم. باغ اكزومبل بنكرير شيشاوا راه لوطوروت دمرت لهم الاقتصاد شيئا ما. داكوغ. دونك و تيكون عندها ان امباكت دو بوليسيون، تيكون واحد لا بوليسيون بسبب لي غاز ديال ليشابمون، لي غاز ديشابمون بولي لونفيرونمون. سي بون. دونك فوالا. دونك حنا حاولنا نجاوبوا على ليكزامان ديالنا، تعلمنا كيلكو زانفورماسيون. تحاولوا نتوما انكم تكتبوهم بالطريقه ديالكم. اي واحد فيكم عنده شي امتحان اولا بغانا نخدمو اونصومبل بارطاجي معايا سواء في فيسبوك ديالي سواء عبر لاباج اولا عبر اليوتيوب. وما تنساوش اخوتي اثنان لا يتعلمان المتكبر والخجول، حنا كاملين تنتعلموا مع بعضياتنا. والسلام عليكم ورحمه الله.